طالبات العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله أن تكونوا بأفضل صحة وبأحسن حال يا رب. إحنا اليوم إن شاء الله عنا آخر فقرة في يونت 10، آخر reading comprehension في الورك بوك اللي هو stepping into the business world، كيف تخطو في عالم الأعمال. طبعا as usual بنبلش في سؤال في بعض الجمل مشيولين الفقرة بدنا نرجعهم. I already did عشان يكون أسهل علينا القراءة. الفقرة طبعا إجت قبل هيك في 2017، رح نمر على أسئلة الوزارة اللي إجوا عليها. لكن في البداية خلينا نشوف إيش الأشياء الموجودة عندنا هون في الكتاب. بيقول read the interview، هي عبارة عن مقابلة مع شخص درس business. read the interview and complete the missing phrases. One phrase is not needed. as usual في واحد extra. Number A, although I sometimes wish I hadn't chosen that subject. B, but they weren't in the same year. C, and send out further information to possible clients اللي هم العملاء. D, which are a kind of apprenticeship، عبارة عن نوع من أنواع التدريب. E, because computer skills are essential. F, I'll have to prepare really carefully. G, watching what they were doing. And H, and of course it looks great on my curriculum vitae اللي هي CV. Starting with stepping into the business world. Business studies is a popular choice for students who are choosing a degree course in the UK. إذا بتتذكروا أخذنا مرة جدول بيحكي عن إيش هي التخصصات اللي بيدرسوها في اليو كي، وكان على رأسها البزنس، هي رقم 1 عندهم. فهو بيقول لي هو عبارة عن خيار شائع جدا للطلاب اللي بيقرروا إنهم يكملوا دراسة في اليو كي. طبعا هو راجع على الستودنتس اللي قبلها. After graduating, some go on to further study, but most of them take up employment. بعد ما يتخرجوا في ناس بتقرر تكمل دراسة go on to further study، يعني بيدرسوا دراسات عليا. لكن most of them اللي هم مين؟ اللي هم students take up يعني start employment، ببلشوا بموضوع التوظيف أو يدوروا على وظائف. تمام؟ Many large companies offer graduate training schemes. كتير من الشركات الكبيرة بتقدم لهم إشي اسمه training schemes أو خطط للتدريب. هون رح نضيف جملة number D which are a kind of apprenticeship اللي احنا بنسميها زي التطبيق العملي عنا، نفس فكرة التدريب أو التمرين أو التطبيق العملي. تمام. We went to meet 22-year-old Ricky Miles who is about to graduate in the subject. رحنا وقابلنا شخص عمره 22 سنة اسمه ريكي مايلز، وهو قريبا رح يتخرج بتخصص البزنس ستدي. هو is about to graduate يعني ممكن يكون في الفصل الأخير في الجامعة. إذن فكرة الفقرة بتحكي إنه البوبولار سبجكت عندهم في بريطانيا هو البزنس ستاديز. بعد التخرج some of the students بيختاروا الفurther study إنهم يكملوا دراسات عليا، but most of them take up employment، الأغلب بيختار التوظيف. Many large companies offer graduate training schemes، بيوفروا لهم مخططات للتدريب أو خطط للتدريب. هذا الإشي اللي إحنا بنطلق عليه اسم apprenticeship اللي هو number D which are a kind of apprenticeship اللي هو التطبيق العملي. We went to meet 22-year-old، حنقابل ريكي مايلز عمره 22 سنة وهو تقريبا about إنه يتخرج من تخصص البزنس ستاديز. Question number 1 في الانترفيو. How long have you been studying business studies, Ricky? It's a 4-year course. هو عبارة عن تخصص من 4 سنوات including 2 periods of work experience، في فترتين بيكونوا تطبيق عملي. Each one lasted 6 months. كل فترة من فترات التطبيق العملي تقريبا 6 أشهر، يعني تحكي عن سنة كاملة تقريبا. بنضيف هون number B but they weren't in the same year. مش بالضرورة التطبيق العملي أو الفصلين يكونوا بنفس السنة، ممكن يكون مثلا فصل بالسنة الأولى فصل بالسنة الرابعة. إذن they هون بترجع ل periods of work experience. they اللي موجودة في number B بترجع ل periods of work experience. طيب إذن هو عبارة عن 4 سنوات، فصلين أو فترتين منهم عبارة عن تدريب عملي work experience أو يعني شغل تشتغلي في مكان. كل فترة من هدول الفترتين لازم تقعدي فيها 6 شهور، يعني تقريبا مجموع سنة كاملة، بس مش بالضرورة يكون ورا بعض. What exactly have you studied over those 4 years؟ هلا بدي أحكي له عن المواد، شو درست خلال هدول ال4 سنوات؟ Quite a lot، كتير. Maths طبعا of course، accounting محاسبة، finance and economics اللي هو الاقتصاد والمصرفية والمالية بنسميها أو اقتصاد ومصرفية. yes marketing التسويق، sales مبيعات. إذا كم مادة لهلا عندي؟ math وحدة، accounting وحدة، finance وeconomics وحدة، marketing وsales وحدة، لهلا 4 مواد. I also did a course in management، هي رقم 5 في الإدارة. طيب عن شو كان الكورس of management which is about recruiting and managing staff؟ بيحكي عن توظيف recruiting
and managing staff كيف تديري مجموعة من الأفراد and how to deal with conflict وكيف تتعاملي مع الصراع. إذن من عند كلمة I also did a course in management، هذه مادة واحدة اللي هي الإدارة. من عند which أنا عم بشرح عن المانجمنت، إذن which راجعة للمانجمنت. عن شو بتحكي هاي المادة؟ بتحكي عن recruiting and managing staff، كيف توظفي وتديري الناس، and how to deal with conflict وكيف تتعاملي مع الصراعات اللي ممكن تواجهك في العمل. and a course in advertising، هذه المادة الأخيرة اللي هي مادة الدعاية والإعلان. إذا صار عندي ماث وحدة، accounting وحدة، finance economics وحدة، marketing وسيلز هي 4، management 5 وadvertising 6. إذا 6 مواد اللي راح ياخدهم أو اللي درسهم خلال ال4 سنوات. راح نضيف هون number E because computer skills are المادة السابعة we all had to do IT too، كنا بدنا نعمل information technology أو تكنولوجيا المعلومات. ليه؟ بنضيف إيه because computer skills are essential، لأنه المهارات الحاسوب ضرورية جدا لأي تخصص. إذا 7 مواد رح يدرسهم. مادة فقط واحدة شرح عنها اللي هي مادة المانجمنت شو بيدرسوا فيها، ومادة حكى لنا ليش مهمة اللي هي الاي تي، لأنه الكمبيوتر سكيلز ار essential. إذا السؤال الثاني إجابته عبارة عن المواد اللي رح يدرسها، بينما السؤال الأول كانت عبارة عن المدة الزمنية اللي قضاها في الدراسة وتفاصيلها. طيب نشوف question 3. بيقول لي what did you most enjoy about the degree؟ إيش أكثر إشي عجبك في هذا التخصص؟ أكثر شيء عجبه the work experience definitely، فترة العمل اللي اشتغل فيها. I learned so much both times، شو عنده فترتين تدريب أو فترتين عمل، بيقولك كتير تعلمت في الحالتين في الفترتين. بنضيف هون H and of course it looks great on my curriculum vitae، وكتير إشي منيح على السي في تبعتي إني أحكي إني تدربت في الشركة الفلانية أو الشركة الفلانية لمدة 6 شهور، بيفيدني كتير على السي في. One of the companies offered me paid work last summer، واحدة من الشركات قدمت لي عمل مدفوع، يعني مش بس أتدرب يدفعوا لي. So I managed to get even more experience that way، فبالتالي أخذت خبرة أكتر. دائما الإشي اللي بفلوس بتشتغلي بضمير أكتر فبتاخدي خبرة أكتر. Also I wouldn't have had much money last year if I hadn't had that job، ولو ما أخذت هاي الوظيفة المدفوعة كان ما معي فلوس السنة الماضية، ما معي كتير، هيك ما حسيت إنه معي فلوس، كنت بتدرب وطالب فما معي فلوس. تمام. إذن أكتر جزء عجبه في كل الدراسة كان work experience. طيب next question what kind of company was that and what did you do there؟ بيسألوا عن الشركة اللي اشتغل فيها، أي نوع من الشركات هي وإيش الشغل بالضبط أو إيش اللي عملته هنا. It was a company that provides financial products, savings and pensions mostly. شو يعني؟ هي عبارة عن شركة بتزودك بمنتجات مالية بفلوس يعني. هلا هي شركة للسيفينجز اللي هم التوفير، وبنشنز التقاعد، يعني زي شركة الضمان أو مؤسسة الضمان عندنا. إذا اشتغل في شركة، هي عبارة عن شركة بتقدم للناس فلوس بنسميها financial products، هي يعني أشياء متعلقة بالمصاري، يا إما savings اللي هم الصندوق التوفير تبعهم، أو pensions اللي هي التقاعد. فهي إشي بيشبه مؤسسة الضمان. طيب إذا هاي طبيعة الشركة. طيب بدنا نشوف السؤال الشق الثاني what did you do there في الكومباني شو عملت؟ At first I just shadowed different people. shadowed من shadow اللي هو الظل. بالأول كنت بس بقلد الناس التانيين، بتبعهم شو بيعملوا بعمل زيهم. رح نضيف جي هون اللي هي شو كانت جي؟ watching what they were doing، بشوف شو بيعملوا. إذا بس بتفرج عليهم زي ظلهم، زي كأني بتبعهم بشوف إيش بيعملوا. they اللي هم people at the company. I shadowed different people. Then I did quite a lot of checking for them اللي هم برضو people. كنت أشيك على شغلهم. checking يعني بشيك وراهم بشوف إيش بيعملوا. you know checking their calculations، يعني واحد محاسب بيعمل الحسابات تبعه، أنا إيش بيكون دوري؟ بس براجع من وراء الحسابات. إذا هاي مش وظيفة، هاي بداية ما اشتغل معهم تم يجربوه، فصار قالوا له اقعد معهم شوف شو بيعملوا، تفرج عليهم، تعرف على الشغل، وممكن تشيك وراهم، لكن لسه ما اشتغل. هلأ بده يحكي لنا شو اشتغل. When I went back in the summer، لما قرروا يدفعوا له فلوس، هذا كان بفترة التدريب. I was in the sales department، كنت في قسم المبيعات. طيب شو كنت أعمل؟ هيو my job was to follow up web inquiries. كانت وظيفتي إني أتابع الأسئلة اللي على صفحة الويب سايت تبعت الشركة. ويب انكويريز اللي هي الاستفسارات على الويب سايت أو الاستفسارات على صفحة الشركة. طيب كنت تتابعهم شو تعمل؟ سوري بدنا نضيف هون نمبر وات نسيت، لحظة شوي، بدنا نضيف جي، سوري not جي، سي.
and send out further information to possible clients. يعني انت فتحتي الفيسبوك على صفحة الشركة بتقولي لهم مثلا اذا بدي ادفع ضمان، كم لازم نسبة الضمان في الشهر ادفع، كم المبلغ، هذا الشخص دوره يرد عليكي. اوكي، فاي شخص بيبعت على صفحة الويب بيج تبعت الشركة هو دوره يرد عليه. اذا to follow up web inquiries, this was his job. I enjoyed it، استمتعت فيه. and I wouldn't have had the opportunity if I hadn't done the work experience first. وأكيد ما كان عندي هاي الفرصة، opportunity يعني فرصة، لو إني ما تدربت عندهم أصلا. فإذا هم أخذوه فترة تدريب لما كان shadowing people، يتبعهم يتفرج شو بيعملوا، يقلدهم، يشيك من وراهم. بالصيف لما قرروا يدفعوا له فلوس قالوا له وظيفتك to follow up web inquiries. بقول لك لو ما تدربت أصلا عندهم كان ما قدرت أخذ هاي الوظيفة. طيب what are you planning to do next؟ شو الخطط تبعتك؟ هلا بدك تتخرج انت، شو خططك؟ I have just applied for a job with a bank. قدمت على وظيفة في بنك. I have the right qualifications. عندي المؤهلات. But I know there will be a lot of other applicants. بس أنا عارف إنه في كتير ناس حيقدموا. Applicants اللي هم مقدمي الطلبات. I will just have to wait and see if I get an interview. رح أضل أستنى إذا رح يطلع لي مقابلة أو لا. If I do، إذا طلع لي يعني المقابلة، I will have to prepare really carefully. إذا طلع لي المقابلة رح أحضر حالي كتير منيح، لأنه المنافسة عالية، في كتير ناس رح يقدموا طلبات على الوظيفة. تمام؟ إذن اشتغل في شركة للتوفير والتقاعد. أول شيء كان بس يقلد الناس، يتفرج شو بيعملوا، يشيك من وراهم. بعدين صار له وظيفة محددة اللي هي to follow up web inquiries مدفوعة. شو بده يعمل، شو خططه المستقبلية to apply for a job in a bank and he's waiting for the interview. طبعا كل الآي بالفقرة أكيد هي راجعة لريكي مايلز. I think يعني most، خلينا نحكي مش كلهم، يمكن most of the البروناونز حكينا عنهم. مثلا في الفقرة اللي فوق it was a company، it راجعة للي بعدها هون. من بعد that provides financial product saving and pensions، اللي هي هون it اللي بسطر 35. مثلا عندي at في سطر هون 43 I enjoyed it اللي هو the job، أو my job to follow web inquiries. كلها إذا بدك تكتبي بس هي the job is enough. تمام، فالفقرة مش صعبة، بسيطة حلوة، والأسئلة عليها كمان واضحة جدا. بيقولي read the text again and answer the questions. What is the name of Ricky's degree? The name of Ricky's degree is business studies. أوكي، إذن التخصص اللي درسه هو business studies. How did he spend a quarter of his time as a student؟ هلا quarter معناها ربع. quarter معناها ربع. هلا هو درس 4 سنوات. ال4 سنوات ربعهم سنة. اوكي، how did he spend a quarter of his time as a student؟ طبعا كان training as حكينا عنه work experience أو training، كان يتدرب فصلين 6 أشهر 6 أشهر، مجموعهم سنة، إذن هي ربع الفترة الدراسية تبعته. طيب number 3، what kind of company did he work for last summer and what was his job؟ إذا بتتذكروا هاي الفقرة الأخيرة هيها، what kind of company he worked for and what was his job. الكومباني كانت a company that provide financial products, saving and pensions. His job was to follow up web inquiries. اوكي، ما في داعي اكتب كل التفاصيل، اذا اول سطرين والسطر اللي هو my job was to follow up web inquiries كافي. And what is he waiting to find out? He's waiting for the interview. بده يستنى إذا بدهم يعملوا له interview أو لا. Would you like to do the same kind of degree course as Ricky؟ بتحبي تدرسي زي ريكي؟ Yes, why and no, why؟ هلا ممكن إذا حكيت yes I'd like to study business مثلا because I'm looking for أو I'm looking to make my own business. أنا بفكر أصلا أعمل my own business because I have the right qualifications مثلا because I'm very good at accounting and finance. كتير شاطرة أنا بالمحاسبة والأشياء المالية، يعني ممكن تذكري أشياء زي هيك. No, because I'm not interested in business because I'm very bad in accounting. Because I want a job that مثلا help people more زي دكتور أو أي شيء تاني. هذا الجواب مفتوح إلك. أوكي، هلا الإجابات رح أعرضها قدامكم بس عشان نجاوب سؤال vocabulary بعدين نعرضهم كاملين. بيقولي match the words in bold in the text with their meanings. هدول الكلمات إذا بتتذكروا كان في كلمات هون pensions, calculations, web inquiries، هون كان عندك marketing, recruiting مكتوبين بالبولد. هدول اللي هون معانيهم money you save over your lifetime to pay for your old age اللي هي التقاعد اللي هي كلمة pensions. online questions اللي كانت وظيفته web inquiries.
maths work with numbers اللي هي calculations العمل مع الأرقام. finding suitable employees اللي هي كانت recruiting التوظيف. and the last one promoting your product, finding customers إنك تعملي تسويق للبضاعة تبعتك اللي هي كلمة marketing. So these are the answers for the first questions and the next one. طبعا 5 لأنه your own answer ما في له أصلا إجابة نموذجية. إنه أنت بتحبي تدرسي بزنس أو لا فأنت بتقرري. تمام. بس هاي الأنسرز اللي حكيناهم. The last thing here is the وزارة questions خلينا نسميهم. كان امتحان جولاي 2017. الفقرة نفسها شوف إيش الأسئلة اللي انطرحت عليها. بيقولي ريكي مايلز studied several courses at the university to get a degree in business studies. Write down 2 of these courses. المواد اللي درسهم بدهم شهادة تخصصين. باجي هون على الفقرة اللي كانت بتقول What exactly have you studied over those 4 years؟ بكتب math مادة، accounting مادة، finance واeconomics مادة، management مادة. شو كان عندي كمان؟ كان عندي IT و advertising. أي تنتين منهم صح. Students in the United Kingdom choose one of 2 paths after graduation. Paths يعني طرق. Write these 2 paths down. إيش الطريقين اللي بيختاروهم الطلاب في اليوكي؟ برجع للجملة الأولى. Business studies, okay, هيو. Business studies is a popular choice for students who are choosing a degree course in the UK. After graduating, شو بيعملوا الطلاب في اليوكي؟ Some go to further study, هاي واحد، هاي one path, but most of them take up employment, هاي the second path. إذن هدول 2 paths. طيب 3 quote the sentence which shows the type of the company that Ricky Miles worked for last summer اللي هي أول جملة في الفقرة الأخيرة إذا بتتذكروا. It was a company that provides financial products, saving and pensions mostly. هاي الجملة كاملة. Find a word in the text which means finding suitable employees. هي كانت recruiting. هاي نفس كلمة الكتاب. What does the underline there refer to? There اللي هيها موجودة هون إذا أنتم شايفينها. اللي هي حكينا people in the company صح؟ I showed different people. Yes اللي هي different people أو people in the company. Certain now هلا بلشنا بالcritical. Certain companies prefer to conduct official interviews before hiring the new employees. إذن أغلب الشركات بتفضل تعمل مقابلة قبل ما تعين الموظفين. Suggest 3 skills an employee should have to pass a job interview. أعطيني 3 أشياء أي موظف بده يقابل في أي شركة مهارات تكون موجودة عنده عشان يختاروا. Number 1 طبعا أهم إشي إنه يكون عنده good qualifications مؤهلات كويسة مؤهلات علمية عم بحكي. Number 2 to show time respect and confidence يورجيهم احترام الوقت والثقة بالناس. And number 3 to have training or work experience in his CV أو her CV طبعا يكون في عنده فترة تدريب أو عمل في مجال معين يعني كفولنتري ورك تعمل تطوعي بس من باب التدريب على السي في تبعته. هاي 3 اقتراحات. طيب وآخر سؤال برضو critical بيقولي some studies in the United Kingdom have shown that the work experience a student goes through has many negative impacts. هذا أحيانا فترة التدريب العملي هاي بيكون لها أثر سلبي بيقول لي على الطلاب. Think of this statement and in 2 sentences write down your point of view. فكروا يعني إيش أنا إذا تدربت مثلا بشركة وأنا لسه طالب ما تخرجت ممكن يكون لهذا التدريب أثر سلبي علي. كيف أثر سلبي؟ let me leave this for you. خليكم تفكروا فيه شوي وأعطوني suggested answer إن شاء الله وبعدين بنعممهم على الجميع. تمام ندرس الفقرة منيح. نشوف الأسئلة و any question I'm ready to answer for you إن شاء الله. Okay see you soon. يعطيكم العافية.